عفشه وريحتها طالعه. مشان هيك زتيناهم برا، لا فوق هاد وهاد على سكر وعربده، الله يجيرنا. يا لطيف، وكمان شحادين ومعهم النكله. ديري بالك على مصاريفي، سمعت انه حرامية. ايش بك سرقت لي الاسواره؟ لا بس جابر مسح فيها الاراضي قدام جوزي وخلاها تبوس ايدي. وانتي شو سويتي؟ ذليتها وخليتها تبوسها. برافو عليكي، بس انا لو كنت محلي كنت خبرت الشرطة. ليش حبيبتي؟ ليش اخلي الشرطة تجي مشان وحده كلبه؟ معناتها لازم تقلعون لبرا، هلا الاسواره بكره ما حدا بيعرف شو. إيه ما فشرت تدقر شغله بالبيت؟ والله والله بجرصها بكل الحارة. ناس بلا كرامة. ايه والله، شيلينا من سيرتها لهالوخمه. مدلل والله مدلل، لك هذا محبوبي مدلل مدلل. ما شاء الله، ايش قد صوته حلو. يقبر قلبي، صوته بجنن، بيقدم على السوبر ستار. ان شاء الله ينجح. بينجح، بس بدنا اياه الاول. ان شاء الله. بتصوتي له؟ ايش لك؟ بصوت له وبخلي الشام كلها تصوت له، واذا بدك حلب كمان. لك تقبري قلبي.